مصري جزمته بدماغك يا احمد يا حلمي. انما عايز اقول لك كلمتين. اللي يسمح لزوجته في فيلم تقلع البتاع وتحطه في شنطتها يبقى مش محترم. هتقول لي ده تمثيل؟ هو التمثيل ده مش قدام مصورين؟ رسالة المفروض. ولا عشان طيبات العمليه مش ناقصه يعني. ها؟ قلعته وحطيته في شنطته خارجه. فين ناخد الفلاح بتاع بنها؟ فين؟ هو ده الفن اللي بتعلموه؟ فمش غريب عليك انك توافق على المشهد ده. وطبعا الفيلم كله بقى زنا ومحارم وخمره وكل الخرا فيه. عيب. بس اقول ايه؟